السلام عليكم، مرحبا بكم الغزالات ديالي، فيديو جديد على القناه. نتمنى ان شاء الله تفاعلوا معاه وما تنسوناش من البصمات و بصمات من البصمة و les likes ديالكم. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم البنات عيد ميلاد ديال ولدي، وهادو هما التحضيرات اللي كنت كنوجد. شاركت معكم بعض التحضيرات لان صراحة الا جيت ندير كلشي فيديو غيجي طويل بزاف، وقسمته معكم جوج المراحل. هنا اول حاجة غادي نشارك معكم، بغيت نصوب les magnums. هنايا عندي البنات الكيك اللي كنت صوبته، صوبت جوج انواع الكيك، كيك عادي بالحليب واليوغورت وكيك عادي بالكاكاو باش يجيني في اللون ديالو marron، وغادي نزيد معاهم حتى البنات الكاكاو. وكما كتشوفوهم هنايا درت في البانيو الكيك ديالي وغادي نفرتو، وانا غادي نخلطو بنيسلي. اللي بغى يدير ال crème caramel يديرها، اللي بغى يدير نيسلي، المهم نتوما تفنوا كي بغيتو باش تخلطوه ويتجمع العجين ديالنا. غادي نضيف البنات موراه الكاكاو amaro، الكاكاو المر باش يعطيني اللون marron. هنا كنفرس مزيان الكيك ديالي، وغادي نضيف نيسلي حتى يعني شوية بشوية حتى غادي تجمع ليا على شكل عجين اللي غادي تشوفوها من بعد. هانتوما هنايا كنضيف الكاكاو كما قلت لكم باش تجيني اللون marron. هنايا البنات عيد ميلاد ديال ولدي الصغير، وبغيت نشارك معكم غير زعما التحضيرات. حنا البنات هنايا يعني كلشي الصراحة خصك تصاوبيه بيديك، ماشي بحال المغرب. صراحة الناس المغرب زوين عندكم البنات، داكشي خرجي ولا دفعي صوبي داكشي عند الناس كيجي يا سلامتي، تهلا غير في راسك، ما تضربي لا تماره لا والو. هنايا صوبت كلشي البنات اللي غادي تشوفوه في الفيديو القادم ان شاء الله، هو نهار العيد ميلاد ولدي. يعني اي حاجة غادي تشوفوها كنت مصوباها بيدي، حتى من la tarte غادي نصوبها بيدي وغادي نشاركها معكم غير التزيين، لانه الصراحة البنيته كتبكي لي وكنصوب حاجة ونمشي نقطع، عاوتاني نصوب حاجة ونمشي نقطع، صعيب عليا. كان عليا التصوير حتى هو، لان فاش كنكون كنصور كياخذ لي وقت كثر. هنايا ضفت نيسلي وغادي نبقى نجمع العجين بيدي حتى غادي نشكلها عجينه. وهذاك les moules ديالهم راه déjà كنت شاركته معاكم اللي كنت خديته من SHEIN. العويدات البنات انا ما شريتهمش، العويدات كانوا عندي داك la glace اللي كناخذو، هذوك العويدات انا ما كنلوحهمش، كنغسلهم ونشفهم ونخليهم عندي، يعني ما كاين لاش غنلوحهم عاوتاني غنشري واحد اخرين. مهم حتى حاجة ما نجيبوها من برا واخا راه la glace جايبينها من برا، ولكن انت يعني كتبقى حاجة كتستافدي منها. هما اللي غادي نستعملهم، انا اول مرة غادي نستعمل هذا ال moule هذا اللي خديته، وغادي ندير شكيلات. ولكن الصراحة ما شاركتش معكم كلشي كما قلت لكم، كاين كيجيني التصوير صعيب باش نبقى نصور وعاد نصوب وداكشي. المهم شاركت معكم غير بعض المقتطفات. هنايا غادي درتهم في السيليكون، من بعد غادي ندير داك العويدات ونغطيهم عاوتاني بطبقه ثانية، وغادي ندخلهم المجمد حتى غيجمدوا ليا، وغادي نديرهم في الشوكولا البنات. هنا جيت نصوب الباب كيك البنات اللي غادي نضيف ليه. هنا في هاد الطحانه درت اللوز والقرقاع، غادي نطحنهم حتى يوليو غبرة، وغادي نضيف البقايا ديال كيك واحدة اخرى نوع اخر. نتوما مهم قلت لكم يعني نتوما فنانين، داكشي اللي عندكم في داركم تقدروا تستعملوه. غادي نطحن كلشي كما شفتوا. هنايا الكيك غادي نفرتو ونجمع كلشي. الاول جمعته ب نيسلي، وهذا غادي نجمعو بال crème caramel اللي كنشريه déjà موجود، ما صوبتوش في الدار، شريته déjà مصوب ناضي. وغادي نفرتها ان شاء الله، وغادي نشكلها كويرات. وراهما العويدات هما اللي كتشوفوا في الجنب دايرين باللوينات. المهم درت شوية شوية من كل حاجة البنات، درت المملحات ما شاركتهمش معكم، ولكن ان شاء الله في الفيديو القادم غادي تشوفوا كما قلت لكم كل شيء. يعني اي حاجة لقيتوها في داك الطبيلات من صنع هند داكشي اللي عرفني الله. المهم كل مرة ندير لهم حاجة، كل مرة كل عيد ميلاد شنو كطيح لك في بالك كديري له. وكنصات تشوفوا يدي كلها منكوله بشنيوله، انا شنيوله البنات كتاكلني بزاف، شكون اللي بحالي حتى هو كتقطع ليه شنيوله. هنايا جبت la sauce caramel كما كتشوفوا، وغادي حتى غنجمع العجينة ديالي كاملة وغادي نكورها كويرات. وكنت déjà ذوبت الشوكولا، كنجيب داك العويدات كنغطسهم في الشوكولاط الابيض وكنغطسهم في هذوك الكويرات. ومن بعد دخلتهم للمجمد باش يجمدوا ليا. وانا حتى وبالليل يا ربي بالليل كنت كملت هادو بجوجهم، درتهم في الشوكولا ما شاركتهاش معكم. الشوكولا البيضاء بالنسبة les magnums، الشوكولا البيضاء ولونتها بال couleur ازرق على حسب الوليد، وزوقتها بالعقيقه الالوان وداكشي. وهاد ال pop cake درتهم بالشوكولا البيضاء وزوقتهم بالشوكولا البيضاء واللوز effilé اللي كنت حمرته في مقيله زوقت. المهم هذاك الشيء ما شاركتوش البنات معكم، غير سمحوا لي. هنايا كنبقى مستمرة حتى غادي تجمع لي الكيك ان شاء الله، ونرجع معكم الغزالات ديالي. وهنايا البنات من بعد ما كنت ساليت الاخرين، هنا جيت نصاوب تشيز كيك بالنكهه الحامض، كيجي غزال وبنين بزاف. المهم هذيك اللي كتشوفوا حداكم la pâte ديال البسكوي اللي déjà مطحونه، زدت عليها 75 غرام ديال الزبدة، ما يعادل جوج معالق كبارين عامرين ديال الزبدة. نتوما على حسب البنات les moules اللي عندكم. هنايا ضفت الكريمة غبرة، زدت عليها هي normalement 300 مليلتر، انا زدت عليها 250 مليلتر ديال الحليب. هنا la tarte ديالي انا هنايا كنت ساليتها البنات، والجينواز ما شاركت معكم حتى شي حاجة. هنايا جيت ندير لها غير ال finition تاع زويقات. الكريمة كنت طربتها ودرت لها حتى هي اللوين في ال bleu ciel نتوما كتشوفوا، واللوز effilé محمرة في مقيله وزوقتها بالجناب. نتمنى ان شاء الله تعجبكم. وغادي ندوزو لمرحلة التزيين. هانتوما هنا البنات كنا كنفخو النفيخات اللي كنت شاركت معكم حتى هما من شين. كنت كنفخ شي بالماكينه شي بفمي باش يقدنا الوقت، لان كانوا بزاف البنات. هنا لصقت هذوك في الحيط وكان الريح وكان كيطيرهم ليا. المهم واخا هكاك صوبناهم. جبت الطبلة كبيرة كتحل كبيرة، كنت شريت داك la nappe تا هو من شين. غادي نشارك معكم المهم مقتطفات بحال هكايا. شوفوا كانت كلاتني البنات شنيوله هنايا، وكان عندنا الشمس والصهد بزاف بزاف بزاف. وكملت داكشي من بعد ان شاء الله، وغادي تشوفوا كلشي. نتمنى عند ربي يعجبكم الفيديو ديال اليوم، وما تنساوناش من les likes والاشتراك ديالكم. اللي مازال ما اشتركش يشترك في القناة ويدير لنا like الفيديو. شكرا لكم، مع السلامة، الى فيديو قادم ان شاء الله.